السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. جميع المتتبعين الأوفياء، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ سمحوا لي على هاد الغبرة هادي، لأن مدة هادي وأنا غابر، غير واحد الظروف هي اللي حكمت علينا باش نغبرو. راه كله ظروفو، كله شنو عنده. المهم غبرت عليكم. هاد الفيديو درتو هاد النهار باش من يعني غير باش تقول، باش تعرفوا بلي راه مازال في الخط، مازال ان شاء الله عاوتاني غادي نوريكم الجديد، لان كاين الجديد ان شاء الله من هنا لقدام عاوتاني. مازال غادي نغبر واحد الايامات قلال ان شاء الله وغادي نرجع. كما كتشوفوا اليوم جيت نضرب بكم دويره في هذا السوق هذا، توحشتو، توحشنا كاملين كاع، لان شحال هادي تي انا بصراحه ما دزتو وما تقضيت، ما تسوقتش، ما شفت سلعه ما والو. اليوم اللي كتاب حنا عاوتاني جينا درنا الطليله هادي، طليله صغيره، درنا عليكم طليله صغيره حتى نتوما، وسمحوا لنا على هاد الغبره كامله وقبلوا علينا على هاد الفيديو المتواضع. وهانتوما معنا تشوفوا السلعه اللي كاينه عاد اليوم ان شاء الله. السلعه تبارك الله موجوده، كتشوفوا اليوم راه السلعه موجوده. اليوم السبت كما العاده، السبت يوم الزهر كنضر، دابا راه ولا معروف. دابا غير نقول لكم السبت راه عرفوا بلي راه يوم الزهر كنضر. هادو البيكالات كاين شويه الثمن مناسب، بحال هذيك راه اللي عندها الاخر مبومبي 1000 درهم، الاخرى هذيك 800، الطرفانيه 800. هادشي المهم ديالنا. اخواننا les vacances راه كاينين، راه دخلوا تبارك الله راه موجودين. صافي شوف ها انتم كتشوفوا السلعه موجوده تبارك الله، غير اللي قلبتي عليها تلقاها. لان غير واحد المعلومه الاخوان، لان هاد الوقت هادي فاش كيدخلوا الناس ديال les vacances هما اللي فاش كتكون شويه السلعه موجوده. عاود من هنا الفوق راه غادي تكون السلعه ناقصه شويه عاوتاني كما كتعرفوا ديما. دابا كما كتشوفوا انتم السلعه دابا راه موجوده تبارك الله راه كاين، ولكن عاود من هنا من هاد شهر 8 الفوق عاود بقى تنقص السلعه عاوتاني، ما تلقاش السلعه عاوتاني. ها انتم كتشوفوا الكوزينه تبارك الله، وداكشي نقي ماشي تقولوا انت شي راه نقي تبارك الله. انت اللهم بارك. ها الملابس 3 دراهم، هذا داير 10 دراهم عاوتاني لداك البياس كاع. ها هو هاد البياس كامل هذاك راه داير ليه 10 دراهم، شي على شي. ندوزو من هنا. اجي ندوزو. هاد البياس هذا، هاد البياس هو مسرح ليه 10 دراهم. ها انتم كتشوفوا الناس كتهز، راه كاين بياسات، راه كاين بياسات، كاينين بياسات اللي يستاهلوا، كاين بياسات اللي يستاهلوا كثر. انتم هنا عاود الزريبيات، البيكالات عاود حتى في هاد الجهه هادي. هادي عاود الجهة نيت، هادي راه ديما كندوزها. هادي هاد البيكالات، هاد الجهة شوية البيكالات وال pièces. هذا شوية النحاس، شوية ديكورات مخلطة، هذا شوية الكوزينة، شوية. كما قلت لكم راه كاينه سلعه، راه كاينه سلعه نقية تبارك الله. دابا من هنا قدام عاوتاني تلقى السلعة عاوتاني كتنقص. غير تلقى غير اللي عنده شي stock ولا شي حاجة كيخرجوا، ولا عاود الناس اللي كيجيو عاود مرة اللي كيجيو هما اللي كيدخلوا ديك السلعة. هما دابا راه موجودة تبارك الله. هاد الصيف هذا مع تبارك الله نيت هاد الناس دخلوا هاد البلاصة راه كتعمر، راه غير الشمس هي اللي حيداتهم من هنا، راه رجعوا دابا الناس للظل. هادشي علاش خاوية هاد البليصه هادي. هاد البليصه راه خاوية غير على حسب الشمس. اما ديك الجهة لهيه راه كاين الناس لهيه كاينين اللور. منين دخلنا راه كاين تما عامر السوق مزيان. اسمحوا لنا على هاد الغبرة هادي، لان كما قلت لكم في الاول راه شي ظروف خاصة. المهم داكشي عاود الظروف ديال الانسان هي اللي كتحكم، داكشي علاش غبرنا وبعدنا كاع من السوق. والمهم لا اله الا الله. هانتوما السلعة تبارك الله، بياسات. انت البياس هنا تبارك الله. هذا مخلط الكوزينة هذا السي امين. لا الاخوان ما تنساوناش تدعمونا بواحد like ديالكم، واحد الاشتراك، شي تعليق زوين، لان راه ما نسيناكمش ومازالين معكم ان شاء الله مستمرين، يعني حتى النهاية. يعني ما عرفناش النهاية، علم الله شنو هي النهاية، مازالين مستمرين معكم. يعني راه الا وقفنا في شي ما غبرنا شي غبرة راه غير الظروف وصافي هي اللي حكمت علينا باش غنغبروا شوية وصافي. هذا عنده سليعه حتى هو تبارك الله، راه عنده سليعه هذا. عاود هاد الجهة فيها داكشي ديال البال، الجهة هي هذه، هي كاملة هذه عاود فيها داكشي ديال البال. هانتوما كتشوفوا البال، هادشي راه غير شوية، عاود راه كاين داخل البال، ولكن هذا غير زعما اللي كيتحط بالسوق. خير موجود، خير موجود، اللهم بارك. اصحابين البال. اللهم بارك. وراه كاين pièces، ماشي راه كاين pièces نيت. سمحوا لي. إيه، بحال دابا اللي خصو شي pièce ولا جوج ولا هذا، راه يقدر راه يجي بحال هاد السويقه هادي، راه تبارك الله يلقى فيها الخير والبركه. هادي راه اللي قلبتي عليها تلقاها، وتلقاها بثمن مناسب، وتلقاها يعني داكشي شي حاجة نقيه، فهمتي. تحياتي الاخ، نشدو ليه شوية. المهم الاخوان، كما قلت لكم، ما تنساوناش تدعمونا بواحد like ديالكم، واحد الاشتراك، شي تعليق زوين، وحنا معكم ديما تال الموت كما كيقولوا. يعني ان شاء الله راه مرة مرة نبقى نطلع لكم، خلاص راني كنطلع مرة مره، ولكن ما كنحط لا فيديو لا والو، غير هو زعما غبرت على حسب الفيديوهات وعلى حسب السوق، على البيع والشراء. يلا تهلاو في راسكم، الله يعاونكم.